بعض الخصائص التي انفرد بها النبي صلى الله عليه وسلم دون أمته، وقد قسمها العلماء إلى أقسام أيضا: ما حرم عليه صلى الله عليه وسلم دون غيره، وما أبيح له صلى الله عليه وسلم دون غيره، وما وجب عليه صلى الله عليه وسلم دون غيره، وبعض الفضائل والكرامات التي انفرد بها صلى الله عليه وسلم دون أمته. النوع الأول: ما حرم عليه صلى الله عليه وسلم دون غيره من أمته. أولا: الصدقة لا تحل للنبي ولا تحل لآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، فقد حرمها الله على هؤلاء الأطهار دون غيرهم من الأمة المحمدية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لا تحل لمحمد ولا لآل محمد، إنما هي أوساخ الناس، أي أنها تطهر أمواله، فلا يحل للنبي وآل بيت النبي أن يأكلوا منها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الهدية ولا يأكل الصدقة، وهذه نصوص عامة في صدقة الفريضة وفي صدقة التطوع. وللشافعي رحمة الله تعالى عليه أقوال ثلاثة في صدقة التطوع، أصحها أنها تحرم على النبي صلى الله عليه وسلم. وعلة التحريم صيانة لمنصبه الشريف صلى الله عليه وسلم عن أوساخ أموال الناس. الله يقول في القرآن: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. أما علة التحريم لآل بيته فإنهم منتسبون إليه، وهذا شرف لهم. هذه واحدة. ثانيا: خائنة الأعين حرام على النبي، نعم. والدليل على ذلك ما جاء في قصة عبد الله بن سعد بن أبي الصرح. وهذا الرجل كان ممن أهدر النبي صلى الله عليه وسلم دمه في يوم فتح مكة مع عدد من الناس، واختبأ عند عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه أخيه من الرضاعة. فلما دعا النبي صلى الله عليه وسلم الناس للبيعة وأتوا يبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم، جاء عثمان بعبد الله بن سعد بن أبي الصرح وأوقفه على النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، بايع عبد الله. فأبى أن يبايعه ونظر إلى الأعلى، فردد وكرر ذلك 3 مرات، وبعد الثالثة بايعه النبي صلى الله عليه وسلم. ثم التفت إلى أصحابه قائلا: أما كان فيكم رجل رشيد حين رآني امتنعت عن بيعة هذا الرجل فيقوم إليه فيقتله؟ قد أهدر دمه صلى الله عليه وسلم. فقالوا: يا رسول الله، ما ندري يا رسول الله ما في نفسك، ألا أومأت إلينا بعينك؟ فقال عندها: إنه لا ينبغي لنبي أن تكون له خائنة الأعين. ما هي خائنة الأعين؟ أن يضمر الإنسان في قلبه بخلاف ما يظهره للناس، فإذا سكت لسانه عن الكلام أومأ بعينه إليه، أي إشارة، فهذه تعد من الخيانة، والسبب في تلك الخيانة هي العين، فلذلك سميت خائنة الأعين. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنه لا ينبغي لنبي أن تكون له خائنة الأعين.
غيرهم من البشر. ثالثا الكتابة. قال الله عز وجل: وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. وقد مكث النبي صلى الله عليه وسلم عمرا قبل أن ينزل عليه القرآن لا يكتب حرفا ولا سطرا ولا يقرأ في كتاب، وهذا إعجاز من الله عز وجل أيد به الحبيب صلى الله عليه وسلم. رجل أمي لا يقرأ ولا يكتب، ومع ذلك هو أفصح القول وهو أبلغ القول وهو أحسن الناس بيانا، وقوله فصلا يفهم عنه ما يقول صلوات ربي وتسليماته عليه. علم الله به المتعلمين وهو الأمي، وبذلك وصف في الكتب المتقدمة الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر الآية. لذلك كانت أمنيته صلى الله عليه وسلم إعجازا، ما قصد أهل الكتابة ولا أهل القراءة يوما ما لكي يتعلم القراءة والكتابة، وهذا أدب أدبه الله إياه، وما جعل ذلك لأمته، بل إنه صلى الله عليه وسلم كان يرغب الأمة في العلم والتعليم والقراءة والإقراء، وهو الذي أمر الأسرى في يوم بدر أن يعلم المسلمين القراءة والكتابة، ولكنه لم يتعلمها لأن ذلك إعجاز من الله عز وجل له. هذه بعض الخصائص التي انفرد بها صلى الله عليه وسلم دون أمته، ومنها تعلم الشعر. قال الله عز وجل: وما علمناه الشعر وما ينبغي له. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما كان شاعرا يوما ما، ومع ذلك كان أفصحهم وأبلغهم وما قصد الشعراء. والدليل على ذلك لما اجتمعت قريش ليتشاوروا ما يقولون للعرب إذا قدموا عليهم في الموسم، ما يقولون في محمد. قال بعضهم: نقول شاعر. فقال أهل الفطنة منهم: والله لتكذبنكم العرب، فإنهم أعلم الناس بالشعر وأصنافه وأعراضه وقوافيه، وما قوله بقول شاعر، أي القرآن ليس بشعر. ما أتى به محمد صلى الله عليه وسلم لم يكن من الشعر وليس له صلة بالشعر. يسأل سائل فيقول: لقد جرى على لسان النبي صلى الله عليه وسلم بعض الشعر، كما حدث في غزوة حنين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. ولما عثر صلى الله عليه وسلم فدنيت إصبعه فقال: هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. هذا جرى على لسانه صلى الله عليه وسلم من غير قصد لوزن الشعر، ولكنه قاله صلى الله عليه وسلم بدون قصد كما أخبر العلماء بذلك. فالنبي صلى الله عليه وسلم حرم عليه الشعر لما أتى وفد بني تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقام شاعرهم فقال قصيدة في فضل بني تميم وأفعالهم وأخلاقهم وصفاتهم، ما رد النبي صلى الله عليه وسلم بشطر بيت من شعر، ولكن قام له حسان بن ثابت فأنشد قصيدة طويلة
في أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وفي نعمة الله بإرساله للنبي صلى الله عليه وسلم، فأسلم بنو تميم بسبب شعر حسان. لذلك كان مدافعا ومجاهدا بلسانه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أما النبي ما تعلم الشعر وما كان يقول الشعر وما كان يقصد أن يقوله أبدا، ولكن ما وقع على لسانه بغير قصد لوزن الشعر. هذه بعض الأمور التي حرمت عليه دون أمته، وهذه من خصائصه صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم حببنا في بعضنا واطرد الشيطان من بيننا ولا تجعل للشيطان علينا سبيلا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل